السلام عليكم، مرحبا بتلاميذ ثانيه بكالوريا. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوفوا فيه الدرس ديال الاتصال. دونك في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نبداو اول فقره من درس الاتصال او لا كونتينيتي. دونك الكونتينيتي فيها بزاف ديال الفقرات. دونك في هذا الفيديو غادي نبداو اول فقره على اساس اننا غادي نشوفوا في الفيديوهات المقبله ان شاء الله الفقرات اللي ماجيه ديال درس الاتصال. دونك الكونتينيتي دون ان بوين، الاتصال في نقطه، الكونتينيتي ا دغوات اي ا غوش، على اليمين وعلى اليسار، الداله العكسيه اف موان زان. المهم بزاف ديال الامور اللي غادي نشوفوا في الفيديوهات المقبله، خليكم متبعين معنا ان شاء الله. دونك في هذا الفيديو غادي نبداو اول فقره من درس ديال الاتصال كيف ما قلت، اللي هي الاتصال في نقطه، ونبدا نعرف بالاتصال في نقطه شنو المعنى ديالو. Alors, كنقولوا F continue en A ولا F متصلة في A. F continue en A، F متصلة في A. التعريف ديالها، المعنى ديالها اشنا هو، شنو خاصني نبين في لي زيكزارسيس، شنو المطلوب مني في لي زيكزارسيس. لحقاش ليكزارسيس شنو كيقول لك؟ سؤال ادرس اتصال A في واحد النقطة، ولا ايتودي لا كونتينيتي دو A في واحد لو بوين. صافي، هذا هو السؤال كيفاش داير. انت كتجي المهمه ديالك كيفاش تجاوب على هذه الامور وكيفاش غادي دير لها. الوغ لا ميثود كيفاش غادي نقدر نجاوب هي انني كنحسب جوج ديال الحوايج، كنحسب لا ليميت وكنحسب ليماج. لا ليميت خاص تكون كتعرف تحسبها، لحقاش خدمنا هذا الدرس اللي قريناه في بروميير اني باك واللي ذكرنا فيه في دوزيام اني باك في البدايه. دايوغ راه كاينين فيديوهات اللي شرحت فيهم لي ليميت، شوفوهم قبل ما تكملوا معنا هذا الفيديو ان شاء الله. دونك قلنا غادي نحسبوا لا ليميت في واحد لو بوين وغادي نقارنوها مع ليماج، غادي نقارنوها مع الصوره. دونك كنقول باللي ليميت كون اكس طون فيغ ا ديال اف دو اكس تساوي اف دو ا. دونك هذه هي لا ليميت، هذه هي لا ليميت وهذه هي ليماج. دونك خاصني نحسب الليميت ديال اف دو اكس اكس طون فيغ ا، وخاصني نحسب ليماج اللي هي اف دو ا. الوغ قلنا كنحسبوا الليميت وكنقارنوها مع الصوره، كنحسبوا الليميت وكنقارنوها مع ليماج. عندنا في ليكزارسيس اللي غادي نخدموا اليوم on considère la fonction définie par، نعتبر الداله المعرفه بما يلي. دونك عندنا x au carré moins 1 sur x moins 1، وعندنا ليماج هي f de 1 égale à 2. دونك عندنا لا فونكسيون وعندنا ليماج اللي ديجا محسوبه، ما غاديش نعاود نحسبها لحقاش ديجا محسوبه. الوغ عندنا f de 1 égale à 2، غادي نكتب on f de 1 égale à 2، ولا لدينا f de 1 égale à 2. شنو اللي بقى لي خاصني نحسب؟ خاصني نحسب لا ليميت. دونك اللي بقى لي خاصني نحسب هو لا ليميت. دونك ليميت كون x طون فيغ a ديال f دو x ايغال، وهذه هي القاعده اللي قلنا. دونك في البدايه قلت باللي خاصنا نحسبوا لا ليميت كون x طون فيغ a ديال f دو x وكنقارنها مع ليماج اللي هي f دو a. قلنا الا كانوا كيتساواو، الا كانت لا ليميت كتساوي ليا ليماج، الا كانت لا ليميت كتساوي ليا ليماج كنقول باللي f كونتينيو. الا كانت لا ليميت تخالف ليماج ما كتساويش ليا ليماج كنقول f ني با كونتينيو ولا ديسكونتينيو. دونك قلنا الا كانت f لا ليميت كتساوي ليماج كنقول f متصله، والا كانت لا ليميت كتخالف ليا ليماج ما كتساويش ليا ليماج كنقول f غير متصله، الداله غير متصله. الوغ قلنا ليميت دو x طون فيغ a ديال f دو x، خاصني نشوف f دو x فين عندي ونحسب لا ليميت. الوغ عندنا x طون فيغ a، ال اللي عندنا في ليكزارسيس هنا هي 1. شنو عندنا في السؤال؟ étudier la continuité de f en a، ها هو ال a. دونك étudier la continuité de f en 1 اللي هو ال a. ادرس اتصال داله f عند واحد اللي هو ال a، هذا اللي كيكون هنا هو ال a. دونك ال a اللي عندي هنا هو واحد نورمال ديال f دو x. الوغ غنكتب لا ليميت x طون فيغ 1 ديال f دو x اللي هي x كاري موان 1 سور x موان 1. وكيف ما قلنا في الدرس ديال لي ليميت، كيف ما قلنا في لي ليميت اللي خدمنا، اول حاجه خاصني نبدا بها هي التعويض المباشر. دونك اول حاجه خاصني نبدا بها هي التعويض المباشر. الوغ ايغال x كاري موان 1 x موان 1 غادي نعوض بواحد، دونك واحد كاري موان 1 سور 1 موان 1. الوغ واحد كاري هو واحد موان 1 على واحد ناقص واحد،
واحد ناقص واحد هو زيرو على واحد ناقص واحد هي زيرو. زيرو على زيرو سي اون فورم انديتيرميني اف اي، شكل غير محدد. الوغ من بعد ما حسبنا ليميت وخرجت لنا فورم انديتيرميني، خاصني نحاول نبدل الصيغه ديال النهايه ونعاود نحسبها بوغ لا دوزيام فوا. دونك قبل ما نبدل الصيغه ديال النهايه شوف شنو عندك بعدا. الوغ هنا عندنا x au carré moins 1 sur x moins 1. هاد x au carré moins 1 هي ايدونتيتي ريماركابل، متطابقه هامه. دونك هذه متطابقه هامه. شنو متطابقه هامه؟ اللي هي a carré moins b carré، واللي شحال كتساوي لينا a moins b فاكتور دو a بلس b. ايوا هذه خاصك تكون حافظها. الوغ هنا انا شنو عندي؟ عندنا x au carré moins 1. دونك كانت x au carré moins 1 اللي هي x au carré moins 1 كاري. لحقاش هاد الواحد هو واحد أس 2. هانت واحد كتساوي لينا واحد أس 2. واحد راه هي واحد أس 2. غتقول لي يا استاذ وعلاش درتي ليها الكاري؟ راه درت ليها الكاري غير باش كترجع تشبه لهادي. درت ليها الكاري ودرت الكاري هنا باش كترجع تشبه ليا لهادي. هادي بالنسبه للتلاميذ اللي ما فهمونيش شنو درت. الو دونك قلنا كتساوي a moins b فاكتور دو a بلس b. ها هو ال a وها هو ال b. دونك غتعطينا هي x moins 1 فاكتور دو x بلس 1. دونك قادينا المتطابقه الهامه. شنو غادي نجي ندير من بعد؟ غادي نعوض. شنو غادي نعوض؟ غادي نعوض x au carré moins 1 بالصيغه ديالها اللي خدمتها على شكل المتطابقه الهامه هنايا. دونك غادي نقول تساوي ليميت x تون فيغ 1 ديال هاد x au carré moins 1. x au carré moins 1 راه هي اللي قاديناها هنا اللي هي x moins 1 فاكتور دو x بلس 1 على x moins 1. فوالا. دونك مني كترجع الاولى على شكل المتطابقه الهامه كتعطيك شي حاجه باش تختزل. شنو هي الحاجه اللي غادي نقدر نختزل بها؟ هي هاد x moins 1 على x moins 1. دونك الا درتي هاد الشيء كامل وما لقيتيش باش تختزل راك ما غاديش في لو بون سونس، راه خاصك تلقى شي حاجه اللي تختزل بها. دونك قلنا اختزلنا ب x moins 1 على x moins 1. شنو غادي يبقى ليا؟ غتبقى لينا تساوي ليميت ديال x تون فيغ 1 ديال x بلس 1. دونك لا ليميت x تون فيغ 1 ديال x بلس 1. هذه اختزلناها مع هذه بقات لينا غير x بلس 1. شنو غادي نحاول ندير دابا؟ دونك قلنا في الاول عوضنا تعويض مباشر. مني عوضتي تعويض مباشر خرجت لك فورم انديتيرميني، شكل غير محدد اللي هو 0 على 0. مني كتخرج لي شكل غير محدد خاصني نحاول نبدل الصيغه ديال النهايه. باش نبدل الصيغه ديال النهايه نشوف في النهايه مزيان ونخليها حتى هي تشوف فيها مزيان ونشوف شنو عندي. مني شفت في النهايه بانت لي عندي ايدونتيتي ريماركابل، عندي متطابقه هامه. مشينا قادينا ديك المتطابقه الهامه، من بعد عوضت واختزلت. مني اختزلت بقات لي x بلس 1. هاد x بلس 1 شنو غادي ندير بها؟ غادي نعوض. دونك x tend vers 1, on va remplacer le x par 1 غتعطينا 1 plus 1 و 1 plus 1 كتساوي لينا 2. هنا كنكونوا سالينا النهايه. دونك هنا كنكونوا حسبنا لا ليميت. دونك هنا كنكونوا حسبنا لا ليميت وساليناها. دابا شنو خاصنا نديرو؟ خاصنا نقارنوها مع ليماج. واش لا ليميت كتساوي ليا ليماج ولا لا؟ الا كانت لا ليميت كتساوي ليا ليماج راه اف كونتينيو، اف متصله. كانت لا ليميت ما كتساويش ليا ليماج راه اف ديسكونتينيو ولا ني با كونتينيو ولا غير متصل. الوغ من بعد ما حسبنا لا ليميت وخرجت لينا جوج كنا غنقارنوها بليماج. دونك لا ليميت خرجت لينا جوج وليماج حتى هي كتساوي لينا جوج. اشنو غادي نكتب؟ غادي نكتب اون ليميت كون x تون فيغ 1 ديال f دو x ايغال 2 ايغال f دو 1. دونك ليماج ولا ليميت تساويو ليا. قلنا ليماج اي لا ليميت خرجوا ليا متساويين. كون ما كانوش كيساويو بجوجهم جوج، كون هذه مثلا جوج وهذه 4، اش غادي نقول؟ ني با كونتينيو ديسكونتينيو. مي مني هذه خرجت ليا جوج وهذه خرجت ليا جوج غادي نقول لا فونكسيون اي كونتينيو ولا الداله متصله. دونك اف اي كونتينيو en 1.